لك والله يا جارتنا ما كان له لزوم كل هالحكي هاد، أنا جاية على نية الخير، يعني أنا بالنهاية جاي أعمل واجب وأطمن على زوجك بعد ما عرفت إنه يا علي يا عليه مرضان، ما هان علي ما أجي وشق عليه. الله وكيلك ما كان في شي، مرض فجأة وانتكس هديك النكسة وصار علينا تراكم أجارات وصار علينا دين وأنا أخذت إجازة من شغلي. خليها لله. يا علي عليكم ما عقلبه شر، إن شاء الله يا رب بقوم بخير وسلامة وبنجي بنشرب العصير بقومته بخير. آمين، الله يسمع منك. ابتهال يا ابتهال. لك جوزي عم ينادي لي بدون ما أعطيه حبة الدواء وشربه مي. روحي تقبريني ما على قلبه شر إلهي. ألو، أهلين سعاد. أهلين حبيبتي. لا والله تقبريني أنا برا البيت، أنا عند جارتنا ابتهال. لك يا عيني عليها، اجيت اطمن على زوجها، قال صايبه قريب قوي وتعبان وملقوح بالفرشة له مدري كم يوم. شو؟ شو هاد؟ يبعت لك الهنا على هالحكي. روحي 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 بعدين بحكي معك، يلا bye bye. لك اهلا وسهلا بجارتنا. لك لا اهلين ولا سهلين، الله لا يسامحك على هالعملة. شو في شبك؟ لك شو في شبك؟ لك ليش ما انضربتي على قامتك وقلتي لي انه جوزك صايبه كورونا؟ ما كنت قعدت وتسممت السم الهاري اللي ضيفتيني اياه، ولا ليكون بدك تعدي كل الجيران وكل البناية؟ انا؟ ايه انتي، البناية كلها مقبولة بمرضى جوزك، روحي عنا يا قال قال يقوم بخير وسلامة ونجي نشرب العصير، إيه بدنا نفل من عندكم نحن مرضانين ومكورنين، الله لا يسامحك. الله يسود وشك مثل ما سودت وشي. أنا جوزي مكورن. قوم سمير معي قوم. وين بدي اقوم حبيبتي؟ مو شايفتيني مو قادرة؟ قوم بدي اخذك على المخبر. لك والله مو قدران، خلص بلا، خليني طيب بس اول. لك صرنا علكة بتم العالم وهن عم يقولوا لي انك انت معك كورونا، وانا بدي اقلع عينهم وفرجيهم انك انت مو مكورن. لك يا حبيبتي مو مكورن مو مكورن، انا بعرف حالي، بس مو قدران مو قدران احرك جسمي. قوم بلا برود قوم. آه. آه. شو حبيبتي طمنيني طمنيني، مشغول بالي. لك استنى هلا جبت النتيجة. استنى لك ألف الحمد لله حبيبي، ألف الحمد لله، لك ما طلع معك كورونا تقبرني. لك شفتي؟ لك قلت لك قلت لك هي مو أعراض كورونا، لك هي شافت قريب. لك ولا قريب حبيبي ولا قريب، لك ألف مبروك، لك مو مكورن مو مكورن. لك شو يعني؟ لا قريب ولا كورونا، لك شو طلع ما يحكي؟ مبروك حبيبي، طلع معك السرطان. لك هلا صار فيني ارفع راسي قدام الجيران وقول لهم انه جوزي منا مكورن. رح افرجيهم النتيجة. الله لا يوفقك على الخبرية، وفرحانة كمان. همك الجيران مو همك جوزك رح يموت بعد فترة قصيرة. يخرب بيتك يخرب بيتك.